السلام عليكم ورحمة الله. بي 12 والجدل حول بي 12 ونقصه. الفيجن أو يعني إنه الناس اللي بيدعوا إنه الإنسان ما ياكل شي من مصدر حيواني بيقولوا لازم ناخد البي 12 من المكملات، ومخالفينهم بيردوا إنه لو ما خلقنا على أساس ناكل كل شي ما كان رب العالمين جعل المنتجات الحيوانية المصدر الوحيد لبي 12. شو هو البي 12 أو ما يسمى الكوبالامين، وشو أهميته وأسباب نقصه ولشو بيؤدي، وكيف الوقاية من هذا النقص وطرق معالجته إذا حصل؟ إن شاء الله بتلاقوا كل الأجوبة بهي الحلقة. أهمية فيتامين بي 12 الحقيقة له أهمية كتير كبيرة، فهو بيدخل باصطناع خلايا الدم الحمراء، لذلك نقصه بيسبب فقر بالدم، وبيدخل بتركيب المادة المحيطة بالأعصاب، لذلك نقصه بيسبب تنميل وأعراض عصبية رح نحكي عليها خلال الحلقة، وبيدخل بإنتاج الطاقة، وبيدخل بتركيب ال DNA المادة الوراثية بالخلية. معناها هو فيتامين مهم جدا جدا. طيب وين منلاقيه؟ منلاقيه بالمنتجات الحيوانية مثل اللحوم بأنواعها والأسماك الحليب وكل مشتقاته والبيض. هل الإنسان ما بيقدر يركبه وبحاجة إنه ياخده من مصادر خارجية؟ الجواب هو الإنسان بيقدر يركبه، لكن بيركبه عن طريق بكتيريا بالأمعاء الغليظة، أي بعد المكان اللي بيمتص فيه، لأنه هو بيمتص بالأمعاء الدقيقة. لذلك البي 12 اللي بيتركب بالجسم بيخرج مع الفضلات دون ما يستفاد منه، فنحن مضطرين إنه نحصل عليه من مصادر خارجية. والحيوانات بتاكل العشب وبتشرب من المياه اللي بتكون ملوثة من الإنسان أو الحيوان أو يعني الكائنات النهرية، فبتمتصه وبتخزن هالفيتامين بلحومها وبحليبها وبيوضها، ونحن بناخده من هالمصادر. هلأ دعاة الفيجن بيقولوا إنه الشي اللي شرحته عن دورة البي 12 كان قديماً، أما بالوقت الحالي فالحيوانات والمواشي والدواجن تتربى بمزارع أو مداجن، وبيتقدم لها العلف اللي محطوط له مكملات من بيناتها مكملات البي 12. فإنه ليش أنت تستنى إنه يمتصها الحيوان من المكملات وبعدين أنت تاخدها من هذا الحيوان؟ ليش ما تختصر الطريق وتاخد هي المكملات بشكل مباشر؟ وخصوصي إنه كتار من الناس وخصوصي الكبار بالعمر بينصابوا بنقص بهذا الفيتامين مع إنه بياكلوا منتجات حيوانية عادي. الجواب عليهن هو مع إنه كلامهم فيه وجهة نظر، وخصوصي إنه مكملات فيتامين البي 12 تعتبر إلى حد كبير من المكملات الآمنة، لأن هذا الفيتامين حلول بالماء، فالجسم بياخد حاجته منه وبيطرح الباقي عن طريق الكلى. لكن سبحان الله، منطقياً كل شي من الطبيعة بناخده بشكل متوازن، مثل ما شفنا بحلقة مصادر الفيتامينات والمعادن. شفنا كيف بالمادة الوحدة مثلاً مثل الكبدة كيف في كتير من العناصر الغذائية بكميات متوازنة ومتكاملة، وبشكل عام للإنسان السليم ما بيكون إلها أي تأثيرات سلبية. فالفيتامين بي 12 صحيح إنه القاعدة العامة إنه آمن حتى مع الجرعات الكبيرة، لكن مع هيك في بعض الدراسات بتقول إنه ممكن يكون إله تأثيرات جانبية مثل الحبوب حب الشباب، أو ظهور تقرحات بالبشرة، أو إنه إذا أخدته الأم الحامل ممكن يكون سبب بحالة التوحد عند المولود، غير إنه بيعمل عبء على الكلية لأنه بينطرح عن طريقها. صحيح إنه أغلبها دراسات وافترضت كميات مبالغة من البي 12، لكن ما بنعرف شو بيكتشف لنا العلم بالأيام القادمة. لذلك أنا برأيي نحاول ناخد كل شي من المصادر الطبيعية قدر الإمكان، وخصوصي لما ما بيكون في حاجة للمصادر الصناعية. السؤال اللي بيفرض نفسه ليش في ناس أكلها متوازن ومتنوع وبيصير عندها نقص بالبي 12؟ الجواب في عدة احتمالات، والفكرة وحدة، هي إنه لحتى يمتص هذا الفيتامين منحتاج عامل داخلي هو بروتين يفرز من المعدة وبيمسك بالبي 12 وبيدخله على الجسم عبر جدار الأمعاء الدقيقة، وبدون هذا العامل ما بنقدر نمتص البي 12. المشكلة بتصير لما بيقل إفراز هذا العامل واللي بيسمى ال IF من خلايا المعدة، وهذا بيصير عند الكبار بالعمر أو اللي خضعوا لعمليات هضمية مثل قص المعدة أو تغيير المسار، أو المصابين بأمراض مناعية مثل البهاق، نقص المناعة،
مشاكل بالغدة الدرقية، مرض هاشيموتو أو جرافز، السكري الشبابي النوع الأول تايب 1، مرض كراون، سيلياك أو الالتهابات المعوية، أو أي مرض مناعي ممكن يأثر على إفراز ال IF. فهدول الأشخاص لازم ينتبهوا لمستوى البي 12 عندهم ويعملوا مراقبة دائمة. وعلى فكرة الجسم بيخزن البي 12 لسنوات، لذلك ما بتظهر أعراض النقص مباشرة. فأي حدا خضع لجراحة هضمية أو كبير بالعمر أو عنده مرض مناعي يركز على أخذ فيتامين بي 12 حتى لو ما ابتدى النقص عنده فعلا. أسباب تانية للنقص ممكن تكون دوائية، وبالمرتبة الأولى الميتفورمين أو الجلوكوفاج لمرض السكري غالبا يستخدم أحيانا لتكيس المبايض وغيرها، والكلورامفينيكول أو يعني المضاد الحيوي كلورومايسين، وبالمرتبة الثانية مضادات الحموضة مثل الرانيتيدين، بنتابرازول، أوميبرازول، أو أي مضاد حموضة تاني. على فكرة مثل ما حكينا إنه بيتخزن البي 12 بالجسم بكميات كبيرة أكبر من كميات اللي بتتخزن لأي فيتامين تاني، وهي الفكرة بيرتكز عليها بعض العلماء إنه نحن مفطورين على قلة المصادر الحيوانية، لأن الجسم قادر على تخزين البي 12 بكميات كبيرة ولسنوات عديدة. ملاحظة كتير مهمة، تركيز البي 12 بالدم ما بيدل أبداً عن نقص أو عدم النقص، فمثل ما حكينا هو من الفيتامينات الحلولة بالماء، فالجسم بياخد حاجته منه وبيطرح الباقي عن طريق الكلية، فلذلك التحليل الآني للدم ما بيعكس الحالة الصحيحة لمستويات البي 12 بالجسم. في تحاليل تانية المخابر بتعرفها وموجودة برابط المحاضرة بصندوق الوصف، أو إنه ممكن مراسلتي على الإيميل الموجود كمان بصندوق الوصف. وصلنا للسؤال المهم، كيف بدنا نعرف إنه عنا نقص بفيتامين بي 12 أو يعني شو هي علامات نقصه؟ أولاً ضعف عام، تنميل خصوصي بالإيدين والوجه، اعتلال عصبي أو ما يسمى التهاب بالأعصاب، هي مو التهاب، هي تعب أو اعتلال، فقر دم وما يترتب على فقر الدم من علامات تعب، اصفرار، أمراض قلب، ضيق بالتنفس وغيرها. كمان من علامات نقص الكوبالامين هي الاكتئاب، مشاكل بالمشي والتوازن، وجع بالأطراف، تضخم والتهاب باللسان، يصبح اللسان أملس، تقرحات فموية، ضعف بالذاكرة، أحيانا مضايقة وتغيير بالمود، تعكر بالمزاج، وأحيانا سلس بولي. طبعا إذا قرأتوا بالنت بتلاقوا كتير كلام عن بي 12، بعضها صحيح وبعضها غير مثبت أو غير صحيح، مثلا إنه بيحسن من حالة مرض الألزهايمر، أو إنه بيحسن الخصوبة وخصوصا عند الرجال، بيساعد بالتعافي من أمراض القلب والأكزيما وغيرها كتير. للحقيقة هذا الكلام نظريا ممكن يكون صح، أما علميا وعمليا ما أثبت حتى بالتجربة. مصادره ذكرناها سابقا هي المصادر الحيوانية، والكمية اليومية المطلوبة تقريبا 2.4 مايكروغرام، بتزيد عند الحمل والرضاعة والإصابات والرياضة. تخيلوا 2.4 مايكروغرام فقط، مع إنه منلاقي بالمكملات 200 مايكروغرام أو 400 أو حتى 1000 وحتى أكتر، بس طبعا مو كلها بتمتص، اللي بيمتص كمية كتير صغيرة. على كل حال الجرعة الصحيحة ومتى وكيف بناخدها رح نشرحها بالتفصيل المرة الجاية لما أحكي عن فقر الدم الناتج عن عوز البي 12. المهم إنه بأغلب الحالات إذا ما في نقص ما بنستفاد من الزيادة، بيكون ضغط على الكلى وتقريبا على الفاضي، يعني صحيح زيادة ما فيها خطر لكن ما في داعي للمبالغة كمان. آخر فكرة رح أقولها اليوم إنه مثل ما حكينا البي 12 يمتص بمساعدة عامل IF اللي يفرز بالمعدة، وفي ناس عندهم نقص بهذا العامل نتيجة استئصال لأجزاء من المعدة أو نتيجة تقدم بالعمر أو مرض مناعي. فهل ممكن إنه ناخد هذا ال IF عن طريق حبوب؟ الحقيقة في مكملات ل B12 و IF، لكن هذا الانترنسيك فاكتور هو بروتين يستخرج من الأبقار والخنازير، يعني بروتين حيواني، وممكن أشخاص يصير عندهم ردة فعل حساسية تجاهه، فيصير عندهم توعك معوي وإسهال وتعب، لذلك للحقيقة لا يفضل أخذه. إذا الحالة كتير مستعصية بنلجأ للحقن. روابط المحاضرة وروابط المراجع اللي اعتمدت عليها بالتحضير بتلاقوها بصندوق الوصف.
بتمنى إنه الحلقة كانت ممتعة ومفيدة بالنسبة إلكم. لأي أسئلة، استفسار أو استشارة ممكن تراسلوني على الإيميل الموضح بصندوق الوصف. شكراً إلكم. شكراً لاستماعكم.